يا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله راح ناخذ الحلقة ما قبل الأخيرة في أدوية الجهاز التنفسي. اليوم الحلقة ما قبل الأخيرة اللي هي المحاضرة الثالثة من أدوية الجهاز التنفسي، والحلقة رقم 11 من حلقات التدريب الصيفي. محاضرة رقم 3 تشمل لي الكف بريبريشن اللي هن مستحضرات السعال. السعال عندي نوعين، السعال الجاف والسعال الرطب. أول شي راح ناخذ مثبطات السعال، يعني ما يخلن السعال يطلع، يثبطن مضادات إله اللي يصيحولهن anti-taste drugs، مثل إيش؟ مثل كوداين والديكسترو ميثورفان. المن يستخدمن عادة للسعال الجاف، يعني اللي بدون بلغم. الاكسبكتورنت اللي هن طاردات للبلغم، مثل ايش؟ مثل الجوايوكولايت اللي تسمى احيانا الجوايوفنسين، والميكوليتك اللي هن اللي يعتبرن مزيلات للبلغم. اول واحد طارد للبلغم، والثاني مزيل للبلغم اللي هو يذوب البلغم، مثل ايش؟ البروموهكسين اللي يستخدم للقحة الرطبة. اللي نعرفوه مضادات السعال عادة المكونات مالتها شنو تجي؟ الانتي دراجز اللي هن مثبطات السعال، واكسبكتورنت طاردات للبلغم، وانتي هستامين اللي اخذناهن بالحلقة رقم 10 اللي هن مضادات الهستامين، مثل الالارمين، هستادين وغيرها من الادوية. وايضا تحتوي لمضادات الاحتقان، مثل اللي هن السمباثوميمتك اللي هن يعني يقللا من الاحتقان. بالنسبة للحوامل عادة يشطوهن اللوزنج. هذا شنو عبارة اللي نصيح لحنا بالعامية، ونتداول بالصيدليات يصيحونهن الأقراص المص اللي يستخدمونهن أيضا للاحتقان. مثل ايش يصرفون للحوامل؟ اكو هذا اللي مرسوم عليه رجال يجي بالليمون بالبرتقال، وبيه ايضا فيتامين، والاهم والشائع اللي هو سترب سيلز. انا طبعا مشكلتي ويا لا تعرفوها. فهذا الاقراص المص اللي يعطوهن للحوامل اذا عندهن قحة خفيفة. راح نجي للجدول وراح تشوفون مكونات كل دواء. مثل ما قلت لكم، اذا الاسم العلمي مكونات والاسم التجاري حفظ، فالاسم التجاري والعلمي هنا راح يكون عندي حفظ، واغلبهن شرابات شائعة من شركة سامرة، وكنا شايفين ونعرفهن، وهسه راح نشوفهن بالصور وايضا من خلال الجدول. اول واحد اللي هو البروموكسين، اللي هو شائع باسم السلفودين، يجيني تاب ويجيني سيراب. هذا السلفودين يعتبر كمزيل المن للبلغم، يذوبه. بس شنو؟ هذا الدواء يعتبر آمن للحامل، وبس ما انطي المن للي عندهم قرحة، لان ليش؟ راح يذوب مخاط الميكوسا مال المعدة، وراح يزيد القرحة ويهيجها. يعني هذا المن يستخدم للقحة الرطبة. الثانية ديكسترو ميثورفان اللي هو سيدرال، اللي شائع يستخدم للقحة الجافة. أيضا يجيني تاب ويجيني سيراب، هذني صورهن جوا سلفودين والسيتلا. الدواء الثالث اللي هو توسيرام. هذا شنو هو الدواء؟ متكون من انتي هستامين اللي هو الكلورفينارمين، اللي هو الهستادين اللي أخذناه بالمحاضرة السابقة، والفينال إبرين والإفيدرين والكوداين. الكوداين يستخدم للقحة الجافة. الفينالفرين والإفيدرين هذين شنو؟ كمضيقات للأوعية الدموية وموسعات المن للممرات التنفسية. حتى شنو تعتبر كمثبطة المن للسعال.
توسيرام هذا يجي بس شراب. الدواء الرابع همينه متكون من كلورفينرمين، الهستادين، والفينول إفرين، وفيتامين سي، وكوداين، والجليسريل جوايوكلات. هذا يعتبر شنو كطارد للبلغم اللي هو اسمه بيولموكودين. هذا يجيني شراب. ساملين اللي هو يحتوي على أيضا الدايبيميدرامين اللي هو يعتبر الألارمين، والألمنيوم كلوريد، والصوديوم سيترات، والمينثول. اللي هنا أنا عندي الألمنيوم والمينثول هذن يعتبران شنو كمذوبات للبلغم. مينثول يعتبر كمخدر موضعي يقلل من التهاب الفم. هذا موجودات وين بالساملين. وبعد عندي توسليت اللي هو الدواء الشائع للسعال عند الأطفال، يحتوي على طاردات للبلغم وأيضا هستادين. بالنسبة للدواء السابع اللي هو بيكتو ميكس، ومثل ما وضحت لكم أيضا المكونات مالته نفس الشيء. والثامن أيضا التوكسين. الشائعات عندي سلفودين، سيدلر، توسيرام، توسيليت، ساملين، والتوكسين. هذني صورهن وكلهن من شركة سامرة ومشهورات، وغالبا ما يكتبن بالوصفة الطبية بالأسماء التجارية الشائعة. الأسماء العلمية الغرض من عندهن حتى تعرف كل واحد ووظيفته. طبعا الهستادين اكو بهن يحتوون، والألارمين ذن يعتبر كمهدئات، وأغلب هذول اللي يتعاطون يجون للصيدليات ياخذوهن حتى يعني يستعملوهن كمهدئات لهم ومخدرات. يعني احنا أهل الصيدليات نعرفهم وما نصرف لهم هذا الشيء، فالأفضل صرفوهن بوصفة طبية حتى ما تشجعون على هذا الشيء. لهنا انتهت حلقتنا المحاضرة الثالثة، أدوية سهلة من حياتنا اليومية وكنا مستخدمين سواء من كنا صغار ولحد الآن، وبالتوفيق للجميع إن شاء الله. أوصيكم توصية أخيرة، لا تقرأ التداخلات وميكانيزم من هسه، أهم شي تعرف الأدوية واللي جروب تنتمي. بالتوفيق للجميع.